السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم خاوتي في فيديو جديد كالعادة. نتمنى دائما تكونوا بخير وبصحة جيدة وفي أحسن حال. في الصورة هذه قليل اللي يعرف ويش يقصدوا بها. أصمت حاجة ممكن تصرالك هي كي تكون مقيل في الصيف في ال clima ويجوك ضياف على غفلة. وهنا قبل ما ننساو اللفت وجريوات الذابلين اللي عندهم فايت شهرين. معظم متابعين القناة ما همش راح يفهموا هذه الصورة لأنهم أكل من جيل 2000 وطلع. هنا قال لك كي تديها ماكثة في البيت حتى الفلفل تظفرو. كاين اللي خدامين معلمة ولا طبيبة وتلقاها ثانية الطيب أحسن المأكولات. الغلطة تصرى حتى ومش في ال corps نتاعك أو اللبس نتاعك، تصرى في فمك. دايما الإنسان يعميها فمه، ساعات تخلط له الهضرة يعود مش عارف واش راه يقول. آخر رقدة على 9 ممكن كي كان الإنسان صغير وزيد يديها طريحة مكسلة من عند باباه. مالا حنا جيل التسعينات والثمانينات واش نقولو؟ تسمى طاب جناننا. منين ذاك يقابلك تعليق في الفيسبوك ولا انستغرام تقول غير لو كان جا مولاه بحذايا نعطيه كف مريقل. في الصورة هذه قال لك الشهرية تضحك على الضوء من بعيد وعندها الحق. نسقسيكم صح ديروا في هذا الشيء على جالنا ولا غير خرطي برك؟ في الصورة هذه قال لك اللي شعره يطلعه كيما هاك دايما تلقى اسمه هشام. في هذه la photo والله ما غلطوا، ساعة تشري chargeur d'origine double V ما يشارجيش، واللي عنده قرن عندك تلقاه يشارجي ويطلع مليح ثاني. هنا normalement ما يقولوش كي تجيب ال permis، normalement يقولوا كي تجيبي ال permis، لانه الانثى هي اللي ديما هردتها في السياقة. هنا قال لك وراه الحقوق، لا حقوق لا والو، انت déjà كي راك تاكل وتشرب باطل عندهم راك مداير l'affaire. او في رواية اخرى قول لوبيا بالكرعين. وفي الاخير وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم خاوتي. المهم رانا ولينا غير هنا يعني ما عندناش ايام. اتهلاو بال j'aime والتعليق وال partage بلا ما نوصيكم. هيا سلام.